السلام عليكم. ليه جواد؟ رمضان كريم جوني. عليك فيك يا جواد. تفضل جوني. لك على راسي جون. رمضان كريم. سهل جواد. على راسي جون. السلام عليكم. السلام عليكم. رمضان كريم جون. جواد تسلم. تفضل جواد. على راسي جون. السلام عليكم. راسي جواد. رمضان كريم جون. تفضل. يلا. شيء؟ على راسي جون. رمضان كريم. السلام عليكم. يا سلام يا سلام.